بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. اللهم إني أعوذ بك من الذنوب تمنع إجابتك. اللهم إني أعوذ بك من الذنوب التي تمنع رزقك. اللهم إني أعوذ بك من الذنوب التي تحل النقم. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارزنا وارض عنا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا غني يا حميد يا مبدع يا معيد يا رحيم يا ودود أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك يا أرحم الراحمين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا غفور يا رحيم يا حنان يا منان يا ديان يا سبحان. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله لا يؤتي الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله الخير كله بيد الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما منا من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي
الحي وترزق من تشاء بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام على نوح في العالمين. سلام على إبراهيم. سلام على موسى وهارون. سلام على إلياسين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. حسبنا الله ونعم الوكيل. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. يا حافظ يا حفيظ يا لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله لا يؤتي الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله الخير كله بيد الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما منا من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. يا الله يا رزاق يا غني يا عليم يا حليم يا كريم. سبحان الغفور الرحيم. يا عزيز يا جبار يا متكبر. سبحان الغفور الرحيم. يا خالق يا بارئ يا مصور. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حليم يا عليم يا علي يا عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
اللهم يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا مبدئ يا معيد، يا فعال لما تريد، يا ذا العزة التي لا ترام والملك الذي لا يضام، يا من على نوره أركان عرشه، يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني إنك على كل شيء قدير. سبحان الله عدد ما خلق في السماء، سبحان الله عدد ما خلق في الأرض، سبحان الله عدد ما بين ذلك، سبحان الله عدد ما هو خالق، والله أكبر مثل ذلك، والحمد لله مثل ذلك، لا إله إلا الله مثل ذلك، ولا حول ولا قوة إلا بالله مثل ذلك. يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق، يا عليم يا حكيم يا قيوم يا رحمن يا رحيم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان، نفحني منك بنفحة خير تغنيني بها عمن سواك. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، إنا فتحنا لك فتحا مبينا، نصر من الله وفتح قريب. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد، يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا الله، يا ربي يا ربي يا ربي، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عظيم يا الله يا لطيف يا الله، يا صمد يا الله يا حليم يا الله، يا خبير يا الله يا سميع يا الله، يا بصير يا الله يا مذل يا الله، يا عدل يا الله يا خافض يا الله، يا قابض يا الله يا فتاح يا الله، يا قهار يا الله، بحق إياك نعبد وإياك نستعين. الله لا إله إلا هو. اللهم يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا مبدئ يا معيد، يا فعال لما تريد، يا ذا العزة التي لا ترام والملك الذي لا يضام، يا من على نوره أركان عرشه، يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني إنك على كل شيء قدير. وكفى بالله وليا، وكفى بالله نصيرا، وكفى بالله حسيبا، وكفى بالله وكيلا، وكفى بربك هاديا ونصيرا، وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا، والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عظيم يا الله يا لطيف يا الله يا صمد يا الله يا حليم يا الله يا خبير يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا مذل يا الله يا عدل يا الله يا خافض يا الله يا قابض يا الله يا فتاح يا الله يا قهار يا الله بحق إياك نعبد وإياك نستعين الله لا إله إلا هو سبحان الله عدد ما خلق في السماء سبحان الله عدد ما خلق في الأرض سبحان الله عدد ما بين ذلك سبحان الله عدد ما هو خالق والله أكبر مثل ذلك والحمد لله مثل ذلك لا إله إلا الله مثل ذلك ولا حول ولا قوة إلا بالله مثل ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حليم يا عليم يا علي يا عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي خلقي وطيب لي كسبي وقنعني بما رزقتني ولا تذهب قلبي إلى شيء صرفته عني. بسم الله على ديني ونفسي وولدي وأهلي ومالي. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم لا إله إلا الله العلي العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. لا إله إلا الله والله أكبر. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان الله الحمد لله الله أكبر. يا الله يا رزاق يا غني يا عليم يا حليم يا كريم. سبحان الغفور الرحيم. يا عزيز يا جبار يا متكبر. سبحان الغفور الرحيم. يا خالق يا بارئ يا مصور.
يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا نور يا نور يا نور يا ذا الطول يا ذا الجلال والإكرام بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا الله يا الله يا ربي يا ربي يا رب يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا وكفى بربك هاديا ونصيرا وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم يا حليم يا عليم يا علي يا عظيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما اللهم يا ودود يا ذا العرش المجيد يا مبدئ يا معيد يا فعال لما تريد يا ذا العزة التي لا ترام والملك الذي لا يضام يا من على نوره أركان عرشه يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني إنك على كل شيء قدير وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا وكفى بربك هاديا ونصيرا وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا اللهم يا ودود يا ذا العرش المجيد يا مبدئ يا معيد يا فعال لما تريد يا ذا العزة التي لا ترام والملك الذي لا يضام يا من على نوره أركان عرشه يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني إنك على كل شيء قدير اللهم يا ودود يا ذا العرش المجيد يا مبدئ يا معيد يا فعال لما تريد يا ذا العزة التي لا ترام والملك الذي لا يضام يا من على نوره أركان عرشه يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني إنك على كل شيء قدير
وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله حسيبا وكفى بالله وكيلا وكفى بربك هاديا ونصيرا وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وعنت الوجوه للحي القيوم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع جرمي وظلمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه